إخوان، السلام عليكم، أهلا بكم وسهلا ومرحبا ويوم سعيد للجميع. قلنا لكم الإخوة الله يجزيكم بخير، قلنا لكم أعطيو اتساع الجزائريين. الجزائريين راهم خطر، راه دولة، راه قوة ضاربة. ثم قال ماذا؟ قال قوة ضاربة. قلنا لكم أعطيهم اتساع، راهم تحت الصدمة وغاديين باقيين شادين تديروا فيديوهات وداكشي. هما اقسموا باليمين بان الماتش غادي يتعاود. ناضوا حيحوا على موتسيبي وحيحوا على الفيفا وحيحوا على لا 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 الحكم السينيغالي اللي هو عيسى السي، على ديك المقابلة اللي داز بينهم وبين نيجيريا واللي خسروا فيها 2-0، وكان الحظ معاهم ما كان غادي يخسروا شي 6 ولا 8. ناضوا سيدي حيحوا واقسموا وخرجوا لا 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 السخوي من الكراجات، راهم الطيار مديمارين، كلشي موجود، مستعدين بانهم غادي يهجموا في اي لحظة. وكان لا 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 وكان يعني الرد ديال الكاف والفيفا انه الماتش ما غاديش يتعاود. قال لهم واش بدنا حتى نهدموا هذاك الشيء اللي عطى الله كامل احنا لكم. دابا اضطر داك الاتحاد الافريقي ديال كره القدم اللي كيقودوا موتسيبي على انه هو والفيفا انهم غادي يلبيو هذا الطلب ديال الجزائر وغادي تعاود المقابلة. وحنا ما بغينا حتى شي حاجة، اتفقوا على ان المقابلة خصها تعاود في اقرب وقت ممكن، ولكن غادي تعاود في التلفازه كما تعاود ديال الكاميرون، غادي تعاود هذا في التلفازه. سمعتوها الجزائريين، البقرة ضرباتو بحال الدعم ولا الله يجعل شي بركة. كنتو غادي تهزو شي 6-0، ولكن عندكم الزهر كيفما كان الحال. الله يلاقيكم تاني مع شي ماتش اخر يكون مقاد وقاصح تهزو فيه داكشي اللي كتب الله.